ثلاثة الحوايج غادي يسهلوا عليك بزاف الامور في حياتك اليوميه. اول حاجة النظاظر. النوع الاول protection. بصراحة حاليا الاغلبية تيدوز وقت طويل في التليفون ولا ال PC، سواء في الخدمة ولا حاجة اخرى. داكشي علاش ضروري دير نظاظر protection، حيت غادي يحميو عينيك من الاشعة اللي تتكون طالعه سواء من ال PC ولا التليفون. وحاجه اخرى اللي زوينة فيهم، ضربهم مع شي حطه تيخلوك تبان واحد الانسان واعي ومثقف. ما غادينش بزاف، اختار الكادر اللي غادي يجي مع وجهك باش يبانو ناضي. النوع الثاني نظاظر ديال الشمس، حتى هادو مهمين للعينين حيت تيحميو عينيك من اشعه الشمس، وتقدر ديرهم على طول العام ماشي غير في الصيف. حاجة اخرى زوينة فيهم، ملي تتكون ضارب شي حطه وتزيد عليها نظاظر ديال الشمس تتولي تبان مستيلي ومهيب. النصيحة اللي نقدر نقول لك هو حاول تستثمر واحد شوية ديال الفلوس باش تشري شي حاجة تكون qualité ديالهم مزيانه، حيت غادي يبقاو معاك مده طويلة. اما هادوك اللي تيتباعوا في الشارع ديال 50 ولا 100 درهم غير بعد عليهم، حيت غادي يضروك حتى ما غادي ينفعوك. الحاجة الثانية فازلين، واحد ال produit اللي عملي وتقدر دير به بزاف د الحوايج. بحال دابا وقيته ديال البرد اغلبية تيتشقوا لي قنانفو، غادي تشد شوية فازلين وتدهن به قنانفك، غادي تهنى من المشكل. اما الناس اللي تدير لشعرها السوشوار ممكن دير فازلين في بلاصة الزيت قبل ما دير السوشوار، وممكن دير شوية فازلين الصباط وتمسحو الا كان موسخ، غادي يرجع بحال جديد. بغيتي الريحة ديالك تبقى معاك مده طويلة ملي ترشها، غادي تشد شوية فازلين وتدهن بها اماكن النبض وترش الريحة ديالك، هكا غادا تبقى معاك الريحة ملي ترشها مده طويلة. الحاجة الثالثة ماكينة الحلاقة ولا ال tondeuse، حتى هي واحد البياسه اللي عملية وغادي تنفعك بزاف في حياتك اليومية. تقاد بها اللحية ديالك، دوز بها التور، تحسن بها الشعر اللي تيكون زايد، بزاف الحوايج تقدر ديرهم بها. داكشي علاش خاصها تكون عندك. ولكن نبغيك ترد البال لواحد الحاجة، الماكينة اللي تتحسن بها وجهك خليها غير لوجهك، والشعر اللي تيكون زايد في اماكن اخرى دير ليهم ماكينة بوحدهم. ما تكونش بحال شي ناس ماكينة وحده تيحسن بها اي بلاصة فيها الزغب، هكا مع الوقت تقدر تولي فيك الحساسية في وجهك ولا شي امراض جلدية اخرى. هذا ما كان.